السلام عليكم اصدقائي، شلونكم؟ ان شاء الله كلكم بخير وصحة وسلامه. اليوم جايب لكم bot، عفوا، موقع جديد، موقع رشق انستغرام. دون لا تتعب روحك ولا حساب وهمي ولا تسجيل دخول، مجرد تدخل تحط user ك ترشق وتطلع. okay عمري حبايب قلبي، اللي رشق لعبه تاع انستغرام دون لا يتعب روحه ولا اي شيء، مجرد علاقة ب user خمس تعليقات. انا اختار واحد ارشق له 500 متابع. قناة العروض الرشق تحت في صندوق الوصف، كل عليك تختار العرض اللي يعجبك وتراسلني، وان شاء الله انا ما راح اقصر وياي احد. okay عمري، يلا نبلش بالموقع. هذا الموقع راح تلقاه تحت في صندوق الوصف بقناتي بالتليجرام. تمام عمري، تضغط عليه بدون اي مشكلة راح يسجل وياك مثل ما جاي يشوف قدامك، بس خليه يحمل. okay قلبي، راح يسجل عندك بهاي الواجهة مثل ما جاي يشوف قدامك. تضغط على ثلاث نقاط اللي موجودة هنا بالجهة اليسرى حتى بس نسوي له ترجمه. اذا انت ما تريد تسوي له ترجمه براحتك هذا بعد، لكن انا افضل تسوي له ترجمه حتى شوي تفتهم للشرح مالتي وللموقع. تمام عمري، شوف قلبي، راح نضغط هو بطريقتين للرشق. تمام عمري، خليني اشرح لك على الطريقة الاولى وانت لا تطلع كمل الطريقة الثانيه. يلا حتى ترشق هوايه، يعني تقريبا 100 متابع او 150 متابع بدون اي مشكلة مثل ما جاي تشوف اللي هو هسه بالفيديو. تمام عمري، تضغط على الخيار الثاني اول شيء على الاعجابات المجانيه. شوف قلبي، انا راشق قبل. شوف قلبي، مثل ما جاي تشوف انا راشق وجاي يوصل للمتابع. خليني اسوي الغاء حتى شوية تفهم شلون اني رشقت. تمام عمري، شوف قلبي، راح يطلع لك بهاي الواجهه. اول ما تضغط عليه انت راح يطلع لك بهاي الواجهه. تمام عمري، ايش راح تجي تسوي؟ راح تروح على ال post مالتك، يكون يعني reels او تنشر صوره او اي شيء، اهم شيء يكون يعني reels او صوره. مثل انا هسه نشرت صوره بيضة مثل ما جاي تشوف قدامك. تضغط على علامة المشاركة وتسوي لها نسخ. تمام عمري، خليني اسوي نسخ وارجع لكم. تمام عمري، هسه قدامك بعد ما سويت له نسخ ترجع على الموقع وتضغط على اللي هو تلصق الرابط اللي نسخته. تضغط على العلامة هاي البنفسجي والوردي، تضغط عليها وراح يبلش يرشق لك بدون اي مشكلة، لكن انا راشق قبل مثل ما جاي تشوف قدامك. راح تنتظره 15 دقيقة هنا، تنتظره بدون لا تطلع ولا اي شيء، لازم تكون تنتظره هنا وراح يبلش يوصل لك متابعين ولايكات بدون اي مشكلة. تمام عمري، خلينا نطلع ونطلع على الطريقة الثانية. شوف قلبي، الطريقة الثانية راح تستخدم بها الخيار الأول، راح تضغط عليه بدون أي مشكلة، راح يسجل وياك بهاي الواجهة. هسه خلي بس يحمل. تمام، راح يسجل وياك بهاي الواجهة بدون أي مشكلة. تضغط على كلمة new اللي هي باللون الأخضر الموجودة فوق مثل ما جاي تشوف قدامك يا حبيب قلبي. تضغط عليها، بعد ما تضغط عليه راح يطلع لك بهاي الواجهة اللي هو ينطيك هنا يوميا من نقطة إلى 20 نقطة تقريبا. تمام عمري، تضغط على اللي هي العلامة الزرقاء. تمام عمري، ترجع تنزل جو وتضغط على العلامة الزرقاء، بس شوية النت يمي. تمام عمري، هسه راح يطلع لك بهاي الواجهة اللي هو جاي ينطيك اللي هي بعجلة الحظ مثل ما جاي تشوف قدامك. خلينا ننتظره، مو مشكلة. شوف قلبي، يقول لك انا استخدمت الكود، مو مشكله. شوف قلبي، انت راح تيجي تستخدم الكود، راح ينطيك كود هنا و bot، يعني هنا راح يكون الكود اللي هو ارقام وهنا ال bot. راح تضغط على ال bot، يعني الكود مالتك تروح تسجل بال bot وتضغط اللي هو تلصق الكود اللي ينطاك اياه، وراح ينطيك اللي هي النقطة مالتك مثل ما جاي تشوف قدامك. انا عندي هنا نقطة، لكن انا لان قبل شوي تقريبا او قبل نص ساعة اخذت الهدية. تمام عمري، كنت اتاكد يعني اذا هو الموقع شغال او لا، حتى ما انشر لك شيء يعني يكون كذب او يكون يعني ما يفيدك، لكن انا اجيب لك الشغلات اللي تفيدك. تمام عمري، تسوي رجوع. تمام عمري، بعد ما تسوي رجوع هنا شوف قلبي، راح تيجي هاي شنو هاي؟ انت تقول لي لحن هاي شنو باللغة الاسبانية؟ ما اعرف اي لغة صراحة، لكن انت تقول لي لحن شنو هاي؟ ما جاي افتهم منها شيء. شوف حبيب قلبي، انت هنا راح ترشق انستغرام، تضغط على الاولى تسويها، تضغط هنا على الثانية. تمام عمري، انت سوي اللي اقول لك عليه. تمام عمري، تضغط على الثانية هنا، هاي الثانية، الخيار الثاني تسويه هاي على الاولى، هاي اللي هنا قدامك موجودة. تضغط هنا، تسوي شنو تسوي؟ هنا تدخل الرابط حسابك، يكون رابط حساب. انا شرح شلون تاخذ الرابط حساب، ما اظن واحد يعني ما يعرف شنو شلون يطلع الرابط الحساب. هنا تضغط على الكمية شكد، يعني انا هسه عندي دولار واحد مثل ما جاي اشوف، اللي هو نقطة واحدة هاي مثل ما جاي اشوف، انا طالع نقطة واحدة. انت يمكن احتمال تعطيك خمس نقاط او اكثر، هو كل نقطة تساوي 47 متابع مثل ما جاي اشوف قدامك، راح تشق 47 متابع. هسه مثل ما جاي اشوف قدامك يا حبيب قلبي، هنا يسوي لنا تقريبا نقطة، تقريبا يعني 0.98 تقريبا نقطة. تضغط على العلامة الزرقاء اللي هي علامة الرشق، راح يبلش يوصلني المتابعين خلال تقريبا ربع ساعة إلى. اقل من الربع ساعة، او مرات 5 دقائق، او مرات اقل من ال5 دقائق. تمام عمري، نروح ونتاكد هل بلش يوصلنا المتابعين او لا. هذا اللي رشقته قبل شويه، مثل ما قلت لك رشقته بالطريقة الاولى. شوف قلبي، وصل لي متابعين، عفوا، تعليقات. شوف قلبي، بلش يوصلني المتابعين بدون اي مشكله، وانا لا جمعت نقاط ولا اي شيء، مجرد بعجله الحظ اخذت نقاط وبلشت اللي هي ارشق متابعين، وبالطريقه الاولى جدا سهلة ايضا مثل ما شرحت لك اياها. okay عمري، شوف قلبي، هسه خلينا نتحدث. وصل المتابعين، شوية متابعين فقط، شوية الخدمة بطيئه. تمام عمري، لكن لانها رخيصه. تمام عمري، شوف قلبي، انت ايش راح تجي تسوي هنا؟ شوف قلبي، هسه ترى شقت كامل، بس خلي اشرح لك شلون انه انا يعني اكو هواي ناس هسه ما فهمت شلون بالبداية اللي هي هاي الواجهة شلون تعاملت وياها. شوف قلبي، الخيار الاول راح تيجي تضغط على الخيار اللي هو تعوف خيار النجمه، تضغط على الخيار الثاني اللي هو هذا الخيار. الخيار الثاني هذا راح تضغط على الخيار الاول. تمام عمري، وهذا هنا تحط الرابط الحساب، وهنا تحط الكمية اللي هو كل دولار يسوي لك 47 متابع، وانت احسب اذا 5 دولارات، انت احسبها بالحاسبة لان انا صراحة مو قوي بالرياضيات. تمام عمري، شوف حبيب قلبي، هاي الطريقتين اللي هي تقدر تشق منها تقريبا، يعني حسب انت وحظك، مرات يعطيك 20 نقطة تقدر ترشق 500 متابع او اكثر من 500 متابع تطلع. تمام عمري، اتمنى استفادت من الفيديو. لا تنسى like والاشتراك وتفعيل زر الجرس. مع الف سلامة.